سيدنا هذا واش هذا اللعب هذا عباد الله؟ لا دابا حشومه، هادو حشومه، ماشي هذيك، ماشي هذه. سيدنا صيفط لي هذاك الشيء لانه اعتبر باللي واحد الرئيس ديال الحكومة ديالو اللي قام بالواجب ديالو بالشهادة ديال سيدنا، ونقول لكم الكلام اللي بيني وبينه، فهمتي ولا لا؟ ما يمكنلوش يكون زعما ما عندوش الامور الحاجيات ديالو، فهمتي ولا لا؟ وانا عندي اسره كبيرة وانتم عارفين هادشي كله. الله يجازيه بخير، احسن الله جزاءه. اش هاد ما تيحشموش؟ وانا قال لي سيدنا، صافط لي تيقول لي: السي بن كيران، غتكون انت بحالك بحال عبد الله ابراهيم، بحال عبد الرحمن اليوسفي، ثلاثة حنا اللي ذكرنا. الله شاهد على هذا الكلام. سيدنا صافط لي، فهمتي ولا لا؟ وانا ما كنبغيش نجبد كل شيء والا لان علاش ما تيخصنيش سيدنا حتى هو يبداو يدسروا عليه.